السلام عليكم. وعليكم السلام. باغا تزوج، ياك؟ ان شاء الله. مرحبا، تبارك الله. سميتي زينب. زين. الهضرة ما بيناش مزيان، هكا نقدر نهزو هكايا في يدي؟ صافي، شوف، عا هزي هزي. زين، شحال في عمرك؟ في عمري 25. 25 عام. فين ساكنه؟ ساكنة في مكناس. في مكناس. فايته مزوجه؟ فايته مزوجه. طلقتي؟ Bien sûr. هو اللي طلقك ولا شنو؟ ما كتبش، تفارقنا حبيا، طلق اتفاقي. مزيان، تفارقتوا بخير؟ اه. مزيان. ولدتي مع شي وليدات؟ لا. زينب، 25 عام، ساكنة في مكناس. شنو تتخدمي؟ مازال ان شاء الله ما درتش ال projet ديالي، يلا كنقرا، دايرة make-up permanent، يلا شاده دابا ثلاثة ديال les formations وعندي ديبلوم ديال الحلاقه. دابا كتقراي الحلاقه؟ اه، دايرة الحلاقة ودايره make-up permanent. شرحي لي بالدارجه، ما تفهمش داكشي. تجميل كيبقى مده عام. ديال بحال اللي عندها massage الزور. des lèvres، بحال دوك كيكون شنايفهم زراق، كيوردوا الشنايف ديالهم. ياك ما كتكبري القنان؟ لا لا، ما كنديرش هذاك الفيلر بوتوكس. لا، ما ديريش؟ لا لا. انت عا كتحيدي داك اللون الزرق. بحال اللي كتحيدي الكارو. اييه. المهم ما عليناش. انت ياك ما كتمبليه شويه؟ لا، ما كندير حتى حاجه، الحمد لله. اها، zéro. دي كتصلي ولا ما كتصليش؟ كتبش، كنصلي وكنقطع، الله يهدينا. لا تقطعي، واخا. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ انت عندك 25 عام، شحال هو خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ من الاحسن يكون 35 ل 45. من باغا يكون شوية كبير عليا. من 35 ل 45. خديتي بزاف، كبير عليك بزاف، علاش زعما؟ اصلا الراجل الاول ديالي كان كبير. شحال كان في عمره؟ كانت في عمر ديالو 44. 44. واخا. شكون اللي مهتم بزينب عندها 25 عام وتتقلب على شي ولد الناس ما بين 35 و 45؟ اللي مهتم بها يكتب لي في التعليقات باش.